صباح الخير عليكم، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم فيديو جديد، وصفه جديدة. هذا ال roulé كما راكم تشوفوا فيه بزاف مليح وبزاف هايل، مليح هكذا لقهوه العشية، وخاصة هاد الايامات ديما نفكر في الولاد نتاع الامتحانات الرسمية، هكا كي يروحوا عندهم بواه يشربوا قهوتهم. اللي يحب ثاني يفطر به مع الصباح ويتحضر ليه وبمكونات بسيطة. ونبداو على بركة الله في المكونات. عندنا 4 بيضات، عندنا كاس تاع سكر وكاس تاع فرينة، وعندنا محسن تاع الجينواز ورشة نتاع الملح. نحطو البيض تاعنا، نضيفو عليه السكر تاعنا، نزيدو هذيك الرشة تاع الملح، voilà. نغربلو الفرينة تاعنا. هاد الجينواز هذه مع المحسن راح نديروها مختلفة على اللي مالفين نديرو. هذه تحطي كلش مع بعضاه وتطلعيهم مليح بال batteur، ولا اللي عندها ال pétrin bien sûr راح يجيها خير وخير. دير ال pétrin وتخلطهم مليح حتى يطلعوا ونتحصلوا على قوام يكون بيض، ويكون درك نشوفوه مع بعضانا القوام تاعها اللي راح نتحصلوا عليه. لهنا نجيبو ال batteur تاعنا، كيما على بالكم انا ما عنديش ال pétrin، نستخدم غير بال batteur. نخلطو هكا برك مع الاول باش يدخلوا المكونات في بعضهم، ومن بعد نبداو نخدمو بيهم، نطلعوهم مليح هكا. voilà لهنا نسرعت لكم المقاطع هكذا باش تشوفوا وما يكونش الفيديو طويل ونطول عليكم بالهدره. voilà شوفوا la crème كيفاه ولات، عفوا la pâte تاعنا كيفاه ولات، حتى تولي لكم بيضاء. voilà شوفوا معايا يا البنات القوام تاعها كيفاش راح يولي لنا. لهنا نحطوها في moule اللي يدخل لنا للفرن، نكونوا فرشناه ب papier cuisson، نحطوها كيما هكا ونسويو لها الوجه تاعها كامل. نروحو معاها غير بالعقل ب spatule نسويو الوجه تاعها باش هكذا ما تهبطلناش وتنجح لكم الجينواز تاعكم. déjà نكونوا هنا سخنا ال four تاعنا من قبل، نشعلوه على 160 درجه ونخليوه يسخن في عقلو باش هكذا كي ندخلوها ما طولش بزاف en plus ما تهبطش. نروحوا معاها كيما هكا يا البنات بالعقل، نعدلوها نسويوها على الوجه كامل. voilà كيما راكم تشوفوا بشوية بركة. ما تنساوش يا البنات ديروا abonner وفعلوا زر الجرس هكذا باش يوصلكم كل جديد. مع هاد الايامات رانا 30 ساعة بالولاد تاعنا، ان شاء الله ربي يوفقهم وينجحهم، ومن بعد راح نديرو اكلات صيفية باذن الله. لهنا نكملو نسويو لها الوجه وندخلوها للفرن. voilà بعد ما طابت لي نخرجوها كيما راكم تشوفوا، شوفوا كيفاه جات هايلة. لهنا نحيوها من هذاك الورق الطهي ونجيبو la crème تاعنا. انا لهنايا كانت عندي déjà من قبل، للامانة نقول لكم درت la crème chantilly معاها chocolat à tartiner، وطلعتهم بنص كاس تاع الماء مع كاس تاع poudre chantilly ومغرف تاع chocolat à tartiner. طلعوها هكا مع بعضهم، واذا عندكم chocolat à tartiner حبيتو ديروها غير هي، ولا اللي ما عندوش ويحب يدير غير la crème chantilly كيما حبيتو. الحشو يبقى اختياري وراجع ليكم، تقدروا ثاني تضيفوا معاها les fruits ولا مكسرات كيما حبيتو. voilà لهنايا روليوها مليح، وحتى اذا تشققت لكم ما تخافوش يا البنات منها. من بعد راح نعاودو نديكوريوها ونغطيوها، نخليوها تحكم شوية la forme. ولهنايا جبت crème liquide 100 غرام crème liquide و 100 غرام شوكولا، ذوبتهم. la crème liquide حطيتها حتى سخنت وضفت عليها هذيك الشوكولا وجيت ديكوريت بيهم كيما هكذا. هنا كان راح لي المقطع. voilà نديكوريوها كيما هكا يا البنات، وال décor toujours راجع ليكم واختياري. تقدروا ديروا des traits تاع شوكولا ذوبوها وحدها، تقدروا تزينوها بالمعجون، تقدروا كيما درت انايا هكا، راجع ليكم واختياري. ولهنا درت عليها شوية رشه تاع الكاوكاو من الفوق ولا اي مكسرات، ولا اللي عندها les fruits تقدر ثاني تضيف les fruits. هذا ما كان، هذا راجع ليكم. كما قلت لكم يا البنات ما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، بارطاجيو الفيديو مع احباباتكم، شاركوني وصفاتكم في التيك توك ملكة الطبخ البيتي، ولا على الانستغرام تاعي ملكة الطبخ البيتي، وشاركوني تعليقاتكم وارائكم. تلقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله، نتمنى انه يكون يعجبكم. وشوفوا معايا لهنا كي راح نقصو كيفاه جا بزاف هايل وبزاف بنين وخفيف ما شاء الله، ولادكم راح يحبوه بزاف. ومليح حتى كي يجيوكم ضياف هكذا ديروه ما شاء الله راح يعجبهم. voilà شوفوا معايا، شوفوا لهنايا كيفاه جا شكله بزاف هايل. voilà نتلاقاو في فيديو جديد، سلام.